السلام عليكم. اليوم عندنا شرح بخصوص إضافة منتجات جديدة لبرنامج جيكوم. برنامج جيكوم هو واحد اللوجيسيال ديال لا جيستيون كوميرسيال اي لي بوين دو فونت، وهو واحد من بين أفضل وأكثر من لي بروغرام انتشارا في السوق حاليا. إلا بغيت ناجوتي ان نوفو برودوي أو واحد المنتوج جديد، خصني نعرف باللي كاين بزاف الحوايج أخرين اللي هما مرتبطين بالبرودوي خصهم يتاجوتيو من الأول. عاد يمكن ليا ناجوتي ان نوفو برودوي. شنو هما هاد الحوايج اللي خصني اولا نزيدهم قبل ما نزيد لو برودوي؟ دونك غادي نجي لهنايا ستركتور مارشانديز ارتيكل، وكنجي هنايا لي بارامتر عندي، وكنشوف هنايا هاد لي بارامتر كتلاحظوا كلهم عندهم علاقه بالبرودوي. اذا هنا في الديبار عندنا جوج حوايج خصنا ناجوتيهم قبل ما ندخلوا لا فينيتر ديال لاجوت ديال البرودوي. اولا الغايوناج، اي خصنا نصايبوا ان غايوناج، وقبل ما نصايبوا ان غايوناج خصنا نصايبوا ان ديبو. اذا اولا كنبداو بالديبو، عاد كندوزو للغايوناج، كنجيو كندخلوا لا فونيتر ديال الديبو، كنديروا نوفو وتنكريو ان ديبو. غنعطيو مثلا لو كود واحد ونعطيو ان نو ديبو واحد مثلا. عندنا لادريس ولي ريسبونسابل اي لو جون دو ديبو الا كانوا مهمين بالنسبه لك اجوتيهم، سينو بلاش، ودير فاليدي. اذا لو ديبو ها هو تكريا. غنسدو هاد لا فونيتر ونرجعو للغايوناج، دونك نمشيو للغايون نكريو ان غايون، غنديرو نوفو ونعمرو لي زانفورماسيون ديال لو غايون. مثلا غنعطيو له كود واحد، غنسميو غايون واحد، ونختارو ليه لو ديبو اللي يلا كريينا ونديرو فاليدي ونسدو هاد لا فونيتر. اذا كاين معلومه اخرى غادي تخصنا نكريوها قبل ما ندخلوا لا فونيتر ديال البرودوي، هي لو تيب سويفي دو ستوك. خصنا ناجوتي واحد، دونك غنجيو هنا لا ليست ديالو، غنديرو نوفو وغنخليو هادي نيت هنايا وغنديرو فاليدي. اذا ها هو تكريا لينا واحد لو سويفي دو ستوك. غنسدو هاد لا فونيتر وغادي نجيو نرجعو كاتالوج ديال لي برودوي. دونك كنجيو نفس البلاصه مارشانديز ارتيكل، وغنجيو للكاتالوج. غيعطينا هنايا لا ليست ديال لي كاتالوج، مازال ما عندنا حتى شي واحد. دونك غنكريي واحد الكاتالوج، نعطيو له كود واحد، غنسميوه كاتالوج واحد ونديرو فاليدي. اذا لو كاتالوج تكريا. غنسدو هاد لا فونيتر. دابا نمشيو لا كرياسيون ديال البرودوي. لا فونيتر فين كناجوتي واحد برودوي جديد، غنجيو ستركتور مارشانديز ارتيكل مارشانديز برودوي. دابا هنايا عندنا لا ليست ديال لي برودوي اللي ديجا عندنا، غنديرو نوفو باش نكري واحد جديد. هنا عطينا لي زانفورماسيون اللي محتاجينهم لهاد البرودوي هذا. اذا عندنا لو ريفيرونس هو واحد لو كود بيرسونيل ديال البرودوي، كل برودوي تيكون عنده كود ديالو بوحدو اللي بيلي هو لو نون ديال البرودوي. تيفيا، عندنا لو بري داشا اي لو بري دو فونت، ملي تنكتبوهم تعطينا اوتوماتيكمون، هو تعطينا لا مارج. اذا عندنا لا فامي، لي فورنيسور، خاص ديجا تكون كري دي فورنيسور. كنا درنا واحد الفيديو سابقا على كيفاش تكري ان فورنيسور، الا ما كنتيش شفتي رجع شوفوا عاد جي كمل هنايا. وعندنا لا مارك اي لو موديل. اذا غتسولني شنو هو الفرق ما بين لا فامي ولا مارك ولا موديل ديال البرودوي. دونك الا خدينا على سبيل المثال سامسونج، دونك سامسونج هي لا مارك. لا فامي مثلا هما لي تليفون فامي، لي اورديناتور بورطابل فامي بوحدهم. لو موديل هو مثلا في لي تليفون عندنا لو موديل سامسونج جالاكسي اس 10 مثلا، هذا هو لو موديل. لا فامي هي لي تليفون، ولا مارك هي سامسونج. دابا سامسونج كوم مارك عندها بزاف لي فامي، منهم لي تليفون، كاين لي زورديناتور بورطابل، وفي لي تليفون عندها بزاف لي موديل، منهم جالاكسي اس 1 اس 2 اس 3 الى غايه اس 10. هذه هي لا موديل لو موديل. اذا عندنا لو ستوك ماكسيمال، شنو هو الحد الاقصى ديال هاد لو ستوك ديال هاد لو برودوي، شحال الماكسيمال ديالو في لو ستوك. عندنا لو ستوك اليرت، امتى غادي يعطيني مثلا واحد التحذير بان لو ستوك راه غادي يخوى. غندير واحد العدد ملي كيوصلوا كيعطيني واحد الانذار.
اذا هادشي ماشي ضروري. عندنا لو فري دو ستوك هو تكاليف ديال الستوكاج. عندنا لو كود بار انترن هو لو كود بار بيرسونيل ديالنا حنا اللي عاطينه في الشركه، ولو كود بار فابريكون هو لو كود بار اللي جاي معاه من عند المصنع. اذا هنايا عندنا اليونيتي الوحده باش كيتقاس هاد لو برودوي، وعندنا لو غايون هذاك اللي كرينا قبيله، وعندنا لا سبستيتيسيون هو شنو هو البرودوي البديل ديال هذا البرودوي هذا. الا ما كانش عندنا هذا البرودوي في الستوك شنو هو البرودوي اللي يمكن يعوضه. وعندنا ليماج دونك كنختاروا ليه اون ايماج. اذا غنبداو في الكرياسيون ديال هذا البرودوي. غنعطيو ان ريفيرونس و ان نو غنعطيو ان تي في. مازال ما عندناش حتى شي تي في هنايا دونك غنكريو وحده. الا بغينا نكريو ان تي في جديده بلا ما نسدو هاد لا فونيتر كنجيو غير هاد البوطون هادي كنكليكيو عليها غيعطيني لا ليست. غنجي ندير نوفو ونختار اون تي في مثلا 20% فاليدي ونسد هادي ونختارها هنايا. دونك بري داشا غنكري لي ان بري داشا مثلا شريتو ب 10 دراهم، و بري دو فونت مثلا غنبيعو ب 15. اذا الفرق هو كريا لينا اوتوماتيك 4.17 لا مارش. دونك غنجيو لا فامي ديال هاد البرودوي مثلا اون فامي مثلا لي بواسون. هنا غنشوف انه ما عندي حتى شي فامي، غنكري ليه وحده جديده كما درنا مع التيفيا غنديرو مع لا فامي. غيعطيني هنايا لا ليست ديال لي فامي ما كاينه حتى شي وحده. غنجي ندير نوفو. دونك كما قلت لكم قبيله كرينا لو كاتالوج ديجا هو هذا سمينا كاتالوج واحد، وكرينا لو سويفي دو ستوك هو هذا. دونك هادشي علاش قلت لكم انه من الديبار خصهم يتكرياو باش ما تجيش تلقى مشكل في لا كرياسيون ديال لو برودوي. اذا غتجي هنايا غتعطيه ان كود مثلا واحد وغتسمي هاد لا فامي بواسون اولا اي اسميه اخرى اختاريتي ليها، وغتعطيها اون ايماج. مثلا عندنا في البيرو غنختاروا هاد ليماج ونديرو فاليدي. اذا ها هي لا فامي تكريات. غنسدو هاد لا فونيتر ونختاروها هنايا. لو فورنيسور كما قلنا خصك تكون ديجا كرييتي ان فورنيسور. و لا مارك مازال ما عندنا حتى شي مارك. غنمشيو نكريو اون مارك. غنجيو نوفو وغنعطيوها ان كود ان نو اون ايماج. اوفرير ونديرو فاليدي. اذا لا مارك هي تكريات. غنسدو هاد لا فونيتر ونختارو لا مارك هنايا. غنمشيو لو موديل ما عندي حتى شي موديل هنا. اذا نكري واحد جديد. نجي هنا نوفو نعطيه ان كود ولو نو موديل واحد ونعطيه لا مارك اللي كينتمي ليها المارك اللي يلاه كريناها دابا ونعطيه اون ايماج. الا كانت الا ما كانتش ماشي ضروري تكون ايماج. دونك لو موديل هو تكريا. غادي نجي نختارو هنايا. اذا غنجي هنايا اليونيتي. قلنا اليونيتي هما الوحده اللي كيتقاس بها البرودوي مثلا الغرام ولا اللتر ولا البياس. كنشوف هنايا الا ما كانتش عندي الوحده اللي بغيت كنجي نكري وحده اخرى جديده. دونك كنشوف هنا الا عندي مثلا اللي بغيت انا مثلا هذا كيتقاس الكيلوغرام غنختار كيلوغرام. الا ما كانتش عندي هنايا غادي ندير نوفو غنسميها مثلا 4 لو كود ديال 4 وغنسميها مثلا الغرام وندير فاليدي. دونك ها هو غرام. غنسد هاد لا فونيتر ونختار اليونيتي هنايا ثاني الرابعه. لو غايون هو الغايون اللي كرينا قبيله هو غادي نختارو واحد وكنختار ليماج ديال البرودوي. اذا هادي دونك كنفيريفي لي دوني اللي كتبت لو ريفيرونس لو نون تي في لي زانفورماسيون اللي ماشي مهمين ما كنكتبهمش. الا بانوا لك انت مهمين غادي تعمرهم. مثلا الستوك ماكسيمال غنعطيه مثلا 100 والى وصل 10 يعطيني واحد التحذير باللي راه بدا كيخوى. اذا ملي كنسالي كندير فاليدي
و لو برودوي ديالي ها هو تزاد هنايا.